اهلا بكل مشاهدينا في كل مكان في مصر والوطن العربي. اهلا بحضراتكم وحلقه جديده من برنامج فوكس. الحقيقه النهارده هنتكلم عن الشعر. الشعر هو حاله وجدانيه متفرده، عالم من الانسيابيه والسحر والخيال والجمال. ممكن تحزن فيه وممكن تفرح فيه، ممكن تفكر من خلاله وممكن تطلع بحلول منه. ممكن تشوف فيه ماضيك وآلامك وممكن تشوف فيه مستقبلك واللي جاي. الشعر هو حالة منفردة، وفي مصر على الأخص شعر العامية هو حالة متميزة جدا. ولهجتنا المصرية ساعدتنا انه الشعر العامي يكون طالع من وجدان وطين الأرض المصرية، عشان كده بيبقى قريب جدا من وجدان المواطن المصري. عندنا عمالقة في الشعر العامية، من شاعرنا الكبير فؤاد حداد وبيرام التونسي وأحمد فؤاد نجم وصلاح جاهين وغيرهم وغيرهم من الأسامي الكبيرة اللي يمكن الناس بتقول أساميهم تلقائي لأنهم معلمين في وجدانهم، لأنهم عايشين في تفاصيل حياتهم، داخلين في تفاصيل يومهم، بيعبروا عن هموم المواطن المصري وعن أحلام المواطن المصري وعن طباعه وعاداته وتقاليده ومستقبله وحياته السياسية وحياته الاجتماعية وجوانب كتير جدا. عشان كده دايما شعر العامية قريب مننا. والنهاردة احنا معانا شاعر متميز جدا، شاعر العامية، ومؤثر جدا وعيطني قبل كده في حلقة عملناها من فترة طويلة. بيسعدني النهاردة يكون معايا الشاعر الجميل الواعد. ويمكن واعد دي تتقال يمكن على لسه بادئين، لكن هو مش بادئ طبعا. هو ما شاء الله عنده أعمال كثيرة ومعروفة، وفي الساحات الشعرية اسمه مشهور جدا. النهاردة بيسعدنا يكون معانا الشاعر محمد الشهاوي. اهلا بحضرتك. منورنا. منور حضرتك، اهلا بحضرتك، سعيد جدا والله باللقاء. انا الاسعد والله شكرا لحضرتك بوجودك جدا معايا، والله، الله يكرمك. وسعيدة كمان بتجربتك الشعرية ده شرف كبير يا فندم. المتميزة جدا. وخلينا ناخد فاصل ونرجع نعرف الجمهور مين محمد ناخد الشهاوي. فاصل. فاصل اتفضل. مشاهدين. ورجعنا مشاهدينا ولسه معاكم الشاعر محمد الشهاوي. وخليني في البداية أقول لك من هو محمد الشهاوي؟ عرف الجمهور. يعني شاعر عامية من وسط الناس، ويمكن اخذ من كلام حضرتك في البداية. كان همي الاول والاخير كشاعر ان انا ابين للناس مين هو محمد الشهاوي، مجرد واحد بيحاول يعبر عن الام الناس، عن مشاكلهم، ليس اكثر ولا اقل يعني. ربنا سبحانه وتعالى كرم، يعني قدرت بفترة، يعني نقدر نقول 10 سنين 12 سنة انتجت قرابة 4 دواوين شعر عامية، مخطوطات لحفيدي وسناب النور قبل ما اكتمل رحيل الغلب. فزت بعدة جوائز على مستوى الدولة وجائزة أحمد فؤاد نجم مرتين. بس وهو يعني في الحياة المسألة معايا، يعني ليس الإنسان من الشعر إلا القصيدة. فمن هو محمد الشهاوي؟ مجرد إنسان بحاول أدور في وسط الواقع، في وسط الناس، عن قصيدة، عن معنى ما أحاول أصيغها وأوصلها للناس بأبسط طريقة ممكنة بدأت دون من التكلف. امتى؟ بدأت تقريبا من 2010، مم. يعني في فترة ما قبل ثورة 2011 كده بدأت كتابة الشعر. وكنت في الأساس حتى الآن لازلت أنا رسام، مم. لكن كانت الحكاية بتبدأ معايا إن أنا برسم لوحة، وأحيانا كانت بتبقى في حكمة أو جملة ما مش عارف مم. ألاقي عنصر فني عايز أحطه في تنطق اللوحة اللوحة. بكلام. فكنت أكتب الجملة مم. إلى أن تعلمت بحور الشعر. التحقت بكلية دار العلوم، درست الشعر العربي، وتدرست شعر العامية مع الأساتذة الكبار، أساتذتنا النقاد. مم. وبعدها بدأت يعني إيه أتحسس الخطأ في القصيدة. انت هواك رايح اكتر للعامية ولا الفصحى؟ لا، للعامية. ليه؟ هقول لك ليه. أنا درست اللغة العربية، مم. فكان من باب أولى انك تشتغل إن أنا فصحى أكتب طبعا. اللغة الفصحى. لكن حصل لي موقف
ان انا في بدايات الكتابه كتبت بعض القصائد الفصحى، فجيت اقرا على والدتي مم. المساله لقيتها صعبه، اه، مش الكل هيفهم. مش الكل. وبعدين سمعت جمله مهمه جدا، هو لمن تكتب. فانا كان مهم عندي قوي والدتي، الشريحة اللي هتكتب لها. الشريحه اللي انا هكتب لها، المتلقي، ان انا المعنى يوصل لقلبه في نفس الوقت اللي الصوت بيوصل فيه لودنه. النقطه دي كانت مهمه عندي جدا. مم. بعض شعراء الفصحى بيتمكنوا من ذلك. انا وجدت نفسي اكتر في العاميه. اقرب ليه؟ لان انا لما بحب بتعبر بقول عن بحب مشاعرك بالعاميه. اكتر. بتعبر، تبقى قريبه ليه. شعرت في الفصحى ببعض التكلف، مم. لذلك ابتعدت نوعا ما، وخلتني اكتب كما اتحدث. والعلم الشعراء القدام في الجاهليه بالنسبه كانوا للغه بيكتبوا زي قومهم ما بيتحدث. عاميه. صحيح. يعني لما تتكلمي على عنترة مم. كان يتحدث باللغة هي دي العربية لغته. الفصحى، ويكتب باللغة العربية الفصحى اللي هي العامية بتاعته. ما هي العامية اللي هي لغة القوم اللي هو بيتحدث. صحيح. فإذا جيت تصنفي هؤلاء الناس فهم يكتبون عامية قومية، وأنا صحيح. بكتب عامية قومي. لكن لما جت القومية العربية بدأت تخلق الشريحة اللي بتحافظ على اللغة دي عشان القومية، اللي هو خط الهوية خط والقومية. الهوية. فبعض الشعراء امسكوا لهذا. لكن الشعر كما يتحدث الإنسان في الواقع، وده اللي احنا درسناه. فبدأت أكتب من هذا الأمر لأن حسيت إنه أكثر صدقا. فكانت طب هي عندي دي سؤال، ايه الفرق بين العامية والحلمنتيشي؟ الحلمنتيشي شعر أقرب إلى، هو مزج الفصحى بالعامية. تمام. ولكن في الحلمنتيشي بيتقفل زي ما بنقول كده بإفيه، بنكتة، بتبقى قصيرة نوعا ما، يعني مقطع قصير. أما قصيدة العامية فهي قصيدة مبنية تناقش موضوع ما في الحياة، لها عنوان ولها مفتتح ولها متن ولها خاتمة، حكمة، قصيدة طويلة. الحلمنتيشي يعد أشبه بمقاطع صغيرة من الشعر السخرية، ويخلط بيت فصحى على بيت عامية وما إلى ذلك. أما قصائد ولا العامية يلتزم بوزن أو قافية؟ لا، بيلتزم بالوزن. ده القافية أساس فيه. ده هو أساسه. ممكن يبعد عن اللغة الفنية، عن الصورة الشعرية، عن اللغة الفنية، لكن بيلتزم بالوزن لأن هم عمودين رئيسيين فيه، أن تكون القافية موجودة وأن يكون هناك وزن. طيب هل العامية مدارس زي الفصحى؟ طبعا طبعا. العامية دي نقطة بقى أثارت خلاف في الفترة الأخيرة في الوسط الشعري. هل في الوقت اللي احنا فيه وجب أننا نقول أن أصبح هناك مدارس في شعر العامية، وعلى الشعراء اللي هم الأجيال بتوعنا كل واحد يجد مدرسة يلجأ إليها؟ يعني هل الشاعر الكبير عبد الرحمن الأبنودي أسس مدرسته، اللي هي مدرسة السير ومدرسة الحكي؟ هل الشاعر فؤاد حداد بالفعل أسس مدرسة؟ لصلاح جاهين أسس مدرسة؟ وأحمد فؤاد نجم أسس مدرسة؟ الفحول الأربعة وأبيرام التونسي. إذا كان كل واحد أسس مدرسة في عصرنا الحالي، هل كل شاعر عليه إن هو يكون مدرسة ولا ينتمي إلى هذه المدارس؟ ولا يؤسس مدرسته؟ ولا يؤسس مدرسته. رأيي أنا على عكس ما بعض الناس تظن، أن ينتمي كل شاعر إلى مدرسة ما إذا وجد أن ذلك أنا تخيلت أن أنت هتقولي العكس. أغلب الناس هتقول كده، إن لكن كل أنا أقول واحد لحضرتك يبقى حاجة. عنده في مدرسة. المرحلة اللي احنا فيها علينا أن ننطلق من الجذور الأول، لأن شعر العامية لسه قايم يشكل المدارس، لسه المدارس بتتكون. لا يعيب أن يكون لكل شاعر مدرسته الخاصة، لكن المدارس الأربعة بالفعل في شعر العامية أو الخمسة وجدت. أغلب شعراء العامية مش عايزين يعترفوا بده. كل شاعر يريد أن يكون هو الخالق الجديد الذي يبدأ من لا شيء ويمشي. مفيش. إن لم ينتمي إلى الجذر، إن لم يخرج من جذوره، جذور الآباء العامية، فهو بالفعل سيجدف بعيدا عن الشعر. لازم يستفيد، يرتكز على مدرسة ما يخرج منها إلى الناس، لأن المدرسة دي أثرت علي أنا الطريق. هو تناول بعض المواضيع والمعاني القريبة لي، وتناولها ببعض الزوايا، سهل عليا المسألة أكتر. ففكرة بعض الشعراء يقول لا أنا هبدأ من جديد خالص من الصفر وهحاول، هذا بعيد عن الشعر. هيجدف. لابد أن يكون حتى في العلم، حتى يعني صحيح. أنا لو أنا إعلامي عاوز أخرج كإعلامي أتفرج على كم أشوف حلقة المدارس الموجودة وبعدين أقعد أبدأ، ولا لابد أن أنا هدرس وارتكز على علم ما، وبعد كده يكون لي أستاذ معين أتعلم منه، وبعدين أبدأ أتحسس الخطأ، وبعدين بعد ما التزم بهذه الأمور وبهذه المدارس أكثرها. صحيح. يعني أتعلم القواعد وبعد كده أخرج عليه. فده كان مهم جدا. طب أنت فاكر أول قصيدة ليك كانت إيه؟ أول قصيدة ليا؟ ده صعب قوي، بس مش هو فاكرها؟ أنا أحفظ كل قصائد عن ظهر قلب، لكن
كانت في البدايات يعني، مم. ربما كانت على محطة القطر أعتقد. فاكرها لأن ولا مش أنا فاكرها؟ لا، صعب إنها تقريبا من 12 13 سنة. اه. دي كان صعب أتذكر، لكن طب اول قصيدة ليك لما سمعتها للناس القريبين منك واصحابك، هي دي اللي أتذكر خلتك تكمل؟ أول حاجة خلتني أكمل قوي لما حسيت إن أنا الناس بدأت تفهمني، مم. إن أنا أما بقول اللي معايا مش بعيد عني، لا هو مركز معايا، مش اللي مم. هو أقول وإحنا قاعدين مستنيين لما هو مركز ومش عاوزك تخلص مم. هنا. ده مهم جدا. ده مهم جدا. مم. حسيت نوعا ما بالنجاح لما كانت في قصيدة آه، آه، عم سعيد أعتقد، وكانت عملت يعني انتشار واسع بفضل ربنا، وحسيت ساعتها إن أنا قربت من الناس. طب ما وكانت تسمع لنا دي عم سعيد. طيب أقول لحضرتك، من ساعة مات على المكنة كام واحد من أهل المصنع، كانوا جهد المواتير وعفتها، وعينين وإيدين الخيط والإبرة. على كل الأحوال دي ما هيش حاجة عشان يقلق منها الإنتاج، الليل هيشيع جثمانهم، وأهل الصبحية عينين تتشال أساميهم من التأمين. عم سعيد بواب المصنع وعمود نوره قاعد بالكرسي وكوباية الشاي تحت بصيص النور المتسرسب من اللمبة الهلكانة، والراديو بيضوي حواليه. بتونس بيك، لكن جوه المصنع مسعور، خبط المكنة أعلى من ولولة الست اللي عيالها اتاكلوا ما بين الترسين. دق ورزع الدنيا شغال في كتاف الناس الشقيانة الواخدة على الأيام الناشفة والقومة من النجمة، وأكل اللقمة بسرعة عشان الأشغال، وكف في كف يشيلوا الأرض ويتعصروا بذمة، ويروحوا شايلين جتتهم زي شوال دايب من الشمس. خلق جفونها عمر الحلم ما خد ودة معاها في مرة، عينهم نايمة وشفايفهم سهرانة تتمتم بالأذكار. الشمس بتظبط مروحها وطلوعها على طلعتهم من باب الدار، يسهروا يحسبوا أحزانهم، يتكفوا في النوم بترابهم. يا عم سعيد، أيد عندك جدعين خايبين ماتوا امبارح من كتر التغفيل والشعبطة في ايدين الحلم، اتكفوا على راسهم بين الترس وبين السير، وعليه يتحط على الباب انذار بأمر فلان العلاني القاعد في الدور العالي ممنوع السهران بعد الشغل لأيها علة، واللي يموت من تقصيره ملهوش تأمين ولا له خارجة ولا تأبين. أيد عم سعيد قتلاه، ذكر الله وقال يا ولاه بقى دي دنيا يجيبنا ربنا فيها. الناس أرقام مش لحم ودم، مش دول أصحابي ملح السكة خزين العمر. ففار الدم في راسه ورمى كراسة الموت على الأرض، وخبط الكرسي اللي ما بينه وبينه سنين من الصبر وتهت الفكر، وشاط الأرض وقال ضيعت العمر على البوابة يا حزين، وشبط في خناق البوابة وفي صورة صاحب الشغل. قال له اديني سنين الخضر، رجع لي عافيتي، هات نظري وخد رعشة ايدي، اكتبني مع الاموات هرتاح. وصياح بصياح زعق مكن الدنيا معاه، وقفت كل تروس الكون تهتف نفديك بالدم يا حاج سعيد. سيدنا النبي بيحابي عليك من قبره، وقال البيت واقفين حواليك. جه صوت لموظف كان ميت على نفس الكرسي وقال له بحرقة جدع يا سعيد. وقام الميت نزل كوبس النور بايديه وطلع على مكتب سيده البيه يرقص ويقول انا بيه انا بيه اضرب يا ابو سعده طلع لنا حس. الحاج سعيد رمانة البلي في بوابة العيش والرزق، المصنع كذب وابونا سعيد الصدق، لكن العمال كملوا تغميس العيش بالدم. فتهد الراجل زي بناية الطين والتبن، اتهد وبرك، عيط واترفد، عيط وانتصر، عيط بس اختار موت على مقاسه. نخورت الشيلة كتافه، ويا حبة عين الصبر من اللي جراله في ليل مشواره. كان فين في الدنيا ورايح فين؟ مركون دلوقتي بيصدي من القعدة جنب عياله، شعره الابيض بيطلع له لسانه. اما المصنع فدهن احزان بوابته وعين واحد تاني مكانه. الله. الله يكرم. الله. جميلة. الله يكرم حضرتك. جميلة، بتتكلم وبتعبر كمان عن الشقيانين التعبانين اللي ما ده كان بياخدوش الهدف في كتابة مقابل الشعر، تعبهم. ان انا اقرب اكتر للناس. بس دي عن واقع حقيقية. دي عن واقع حقيقي، دي واقعة حصلت حكالي عليها والدي، مم. عن احد العمال كان في مصانع غزل والنسيج في المحلة، مم. وكان راجل بسيط جدا وعامل يعني امي، وكان شغال بواب. وبعدين كان بيدفع التأمين باستمرار، اللي هو التأمين الاجتماعي مم. كل شهر، على اساس ان هو لما يخرج
هياخد المعاش بتاعه. وبعدين لما خرج اكتشف ان هو اصلا ما كانش ما كانش متأمن ما عليه. كانش متأمن مع عليه، ودي على فكرة شائعة جدا في اوساط المصانع الخاصة، فبياخدوا التأمين وما بيأيدهوش. فكان هنا حسيت ان دور الشاعر ان هو القرب اكتر من مشاكل الناس، ان الشعر صحيح. ما يكونش مسألة طرف او رفاهية ان انا اعبر عن نفسي فقط، لكن لما يلتصق بمشكلة ما او يقرب من قضية ما هيعيش. وكان واجب انه يلتصق ببطل يظل اسمه في الذاكرة، مش عشان هو ولا عشان محمد الشهاوي، عشان القضية تعيش معاه. فهنا لما الشاعر بيقرب من الناس بيحمل قضاياهم اعتقد بيعيش اكتر. طب لو سألتك يا محمد عن المدرسة بقى اللي انت اخترتها وبتنتمي ليها او محب ليها. اللي محب ليها اكتر هي مدرسة الحكي. لان انا جدي علي كان قوال بربابة. فانا حبيت جدا مدرسة الحكي. حلوة كلمة قوال دي. القوال اللي هو اللي كانوا بيمسكوا الربابة. بس حلوة قوال. في العامية بنقول قوال. فكان المسألة بالنسبة لي اقرب، بالرغم ان انا يعني بواجه انتقادات لاذعة في الاوساط حاليا، لانهم يقولوا ان مسألة القوالة والحكي قديمة نوعا ما. وانا مصر ان لولا الحكاية صحيح سيسقط الشعر، ولولا ان يكون هناك بطل ما في القصيدة. وهي دي كانت الجهاز الإعلامي زمان، ما كانش فيه غيرها يعني. الحكاية هي كمان الأصل أو عمود رئيس في بناء القصيدة حاليا، أو على الأقل العامية. وهي الملجأ الأخير اللي يمكن قصيدة العامية تلجأ له للبقاء. أما محاولة أن تهيم العامية وتقرب أكتر لقصيدة النثر الجديدة وتبتعد عن حكاية وعن التراث الشرعي المصري، اعتقد هتبقى بعيده جدا. طب ده بينتمي لمدرسه مين من زعماء العاميه؟ المدرسه الابنودي. الابنودي. الابنودي هو اللي اسس هذه المدرسه تقريبا، مدرسه الحكي ومدرسه القواله وعمل اعمده رئيسيه زي يمنى اللي كلنا بنفتكرها، زي احمد اسماعيل، زي جوابات حراج القط. فالابنودي فطن بذكاء رهيب الى ان شعر العاميه لن يبقى الا من خلال الحكايه. طب ومدرسة أحمد فؤاد نجم؟ أحمد فؤاد نجم هو شاعر قولا واحدا، ولكنه زجال بامتياز. وهي مدرسة صادمة، يعني بتتصادم مع الواقع، بتبتعد نوعا ما عن الصورة الشعرية وتعتمد على الإيقاع العالي الصاخب، لأنها مدرسة ثورية. فهو عاوز يحرك مشاعر الجمهور، فبيلجأ إلى بحور سريعة ماشي، زي بحر متدارك وما إلى ذلك، اللي هو فعل بحور إيقاعها سريع تتماشى مع الثورات. فمدرسة أحمد فؤاد نجم قريبة جدا من مشاكل الناس، لكن ستجدينها بعيدة نوعا ما عن الصورة أو عن اللغة الفنية. هتلاقيها سهلة، أسهل، أقرب إلى الغناء، زي واه يا عبد الودود يا رابط على الحدود، ومحافظ على النظام، كيفك يا واد صحيح عسى الله تكون مليح ورابط. الكلام يبدو كأنه كلام عادي، لكن هو موزون ومقفى وسهل ممتنع. فدي مدرسة، هي مدرسة ثورية. عبد الرحمن الأبنودي كان يكتب عن الإنسان بقى، ليس عن الثورة أو ما، لكن كان يكتب عن الإنسان في وقت الثورة. تقوم الثورة أو تقوم انتفاضة أو يقوم أي شيء، فهو يسيب الميدان ويجيب الإنسان اللي جوه الثورة نفسه يتكلم عنه. أما طيب. أحمد فؤاد نجم كان يرى الميدان كله. صحيح. فهنا ده الفارق ما بين واحد بيجيب الإنسان في الرؤية، واحد يعمل زوم إن، واحد زوم أوت يجيب المشهد كله من بره. هذا كان فارق ما بينهم. أكتر حاجة بتحبها لعبد الرحمن الأبنودي تسمعها لنا دلوقتي؟ اكتم انينك، بس نص طويل. اكتم انينك، لكن ممكن اقول لك مقطع منه. كان هو كتبه اعتقد في وقت الحرب ما بين ايران والكويت، او العراق والكويت. فكان دولتين عربيتين في حرب الخليج. فكتب لما بفخر بالديار او اغني للصغار، ليه بحس في صوتي رنة للتجار، ليه بحس بانه مش صوتي وإنه مستعار، قد ما يحافظ المغني على صوته، قد ما يحفر تراب قبره ويسعى نحو موته، وتنعدم فيه قدرته على الحوار. آخرة السكك الوعار مجد بتخلط بعار، قد ما يرعش هديل الصوت ويوصل للسما، قد ما يحاول يقاوم العمى، تنغرس رجليه في أوحال الدمى. إنما عالم نعيشه، والبطل فينا اللي يعرف مطرحه في قلب جيشه. قد ما ننورها هي مضلمة، قد ما نعلمها مش متعلمة، كل ليلة
بيت مظلومة وهي الظالمة، قد ما نحجمها طفلت من الإطار. الوطن ما خبث عيشه، والتاريخ مدام كلام، نرفض أبوه نرفض نعيشه. السلاح من صنع بره، والهوى البارد في بيتي صنع بره. لا نسكت لا نسكت الهدم على نولي الخشب، ولا ايدي بتبني بيت. جلابيتي عمامتي حواديت الصغار، الحلاوة حلوة مرة شغل بره. النص الأبنودي لما كتب النص طويل تحفة. قدم في ما كانش بيرصد الواقع المصري، بيرصد الواقع العربي الأول. العربي. احنا كل حاجة جايبينها من بره، مم. وبعد كده دخل في بناء النص ان احنا بنتخانق في الداخل فقط. يعني ان احنا صور المشهد اللي احنا عايشينه حاليا ما بين حرب الإيران والدول العربية، اكتم أنينك تنطبق حاليا على الواقع اللي احنا عايشينه تماما. وده من عظمة الأبنودي، ان القصيدة صحيح. عاشت، ولو اتقالت النهاردة كاملة هتشعر انها بتوصف الحال تماما تماما على الأمة العربية. صحيح. طيب فؤاد حداد. فؤاد حداد يعني عنده قصيدة، والفنان فقير على باب الله، والجيب ما فيهش ولا سحتوت، والعمر فايت بيقول والقطر فايت بيقول توت. لما بنام بحلم وبعيش، لما بفوق ما بعيش بموت. وتقول عليا كبير السن وانا في قلبي ولد كتكوت، وتشوفني ببكي وبنعي وان والدنيا لسه بنت بنوت. اشمعنى قلبي ده ناه الشيب من الشقا مهري ومنكوت. فنان فقير على باب الله، والجيب ما فيش ولا سحتوت. على المحطة يا ولدها، حتى المحطة كمان هتفوت. الله. فؤاد حداد، ايه اهم مميزات فؤاد حداد من وجهة نظرك؟ فؤاد حداد قيل فيه انه اشعر الانس والجن. اشعر من كتب الشعر من وجهة نظري هو فؤاد حداد. هذا الرجل لم يضع قلمه في فن من فنون القلم، الشعر تحديدا، الا وبرع فيه. في الاغنية يا العروسة اللي بتغسل خلاجاتها في خليجي، من شفافك تمر معسل، دوقي قلبي خصم ليجي. وبرغم ان الاغنية كلمات الاغاني فن صعب جدا برع فيه. ولما طلبوا منه يكتب برنامج عن المسحرات، يعني انت هنا هتخرج عن مشاعرك وهتكتب باحترافية برنامج. كتب المسحرات ولا زالت لحد النهاردة بتعرض وبتعيش. خالدة طبعا. لما كتب عن الإنسان بشعوره برع. فؤاد حداد لم أرى له مثيل في الشعر، لا فصحى ولا عامية. يقال أنه متنبي العامية، لا، فؤاد حداد أعلى من أي حد. وإنتاجاته كمان غزيرة جدا ما شاء الله. إنتاج في كل شيء، لأنه هو كان بيمتلك حاجة حلوة قوي، الموهبة والقدرة الرهيبة على الحرفة. يعني هو في وقت ما تجيله قصيدة كموهبة، فانت امام موهبة قذيفة من صحيح. الله. يعني ربنا بيوهب بعض الناس المواهب، اما فؤاد حداد فقذف فيه الموهبة قذيفة من السم فعلا. واذا جاءت الى الحرفة فمحدش هيقدر يجري فيها. فؤاد حداد هو اللي حول شارع عامية من مجرد اسجال مربعات صغيرة الى قصيدة، وبنى القصيدة العامية، حتى ان هو اللي أصدر أول ديوان عامية ربما في تاريخ العامية الجديد، ديوان أحرار القضبان، كان من عام 1952. هو اللي أسس العامية، هو اللي فتح الباب للعامية وحولها من أسجال ومربعات بتتقال زي مربعات ابن عروس، لما كان يقول مربع مشهور عن الظلم. بنقوله احنا حتى لحد الأمثال النهارده، لهم مربعات شهيرة يعني. انتقلت المربعات دي لحد ما جت عن ولابد عن يوم مظلوم تترد فيه المظالم، أبيض على كل مظلوم أسود على كل ظالم. ده من 1800 وكسر، من أول ما بدأت العامية، واتمد لحد اليوم اللي احنا فيه عايش. لكن فؤاد حداد حول هذا الزجل وهذه المربعات إلى قصيدة لها عنوان ولها هدف، ولها بداية ونهاية ووسط. ولها بداية ونهاية ووسط. بنى القصيدة. قبله ما كانتش القصائد كده للأمانة، كان قبله بيرام التونسي بدأ هذا الأمر، لكن كان لا يزال زجل. يعني هتلاقي القصيدة ما فيهاش صورة شعرية قوي، فيها قافية عالية ومطعمة فصحى على عامية، فصحى على عامية. جاء فؤاد حداد خلى القصيدة عامية كما يجب أن تكون، وبنى النص وفتح الأبواب لشعراء العامية. ثم دخل من بعد سيد حجاب وعبد الرحمن الأبنودي وأحمد فؤاد نجم والشعراء اللي بدأوا المسيرة من بعد. طيب أنا عايزك تسمعني حاجة من شغلك بقى دلوقتي. من شغل يعني في نص أخير عايزين نعيط. في نص أنا كاتبه اسمه هذان النبيذ الأحمر. نقول لحضرتك مقاطع منه. اتفضل.
يقول انا عايش ويا البيت ده لوحدي، وليلاتي في الأوضة التانية سامع ستي بتتخانق في غريق الليل مع صورة جدي، وتقول له خلصت الدنيا وزيادة تعالى روحني، مت وسبتني مرمية، والأيام رايحة وجاية عليا تتودود ويا الساعة وتستتقلني. مش ناسي ازاي كانت فرحتها وقت ما سمعت صوت الجامع بينادي على ميعاد دفنتها. خلصت الغسل وزقت باب الدنيا وجريت، وخدتني معاها التربة، وشفت ساعتها جدود العيلة على رقدتهم، لكن رجالة في عز الموت تستحي تشرع عينك في هبتهم. ولمحت أبويا عظمه حوالين جثث الناس، وفي كل زوايا الموت متنطر. قلت له يابا حتى في موتك بتلف على النايمين جنبك وتشقر. متذكر ازاي جمعته في حفرة وهو بيتنهد، وسمعت الأرض ساعتها بتقول له يا راجل يعني أخيرا هتريح قبرك وتنام بعد ما عدى على دفنك يجي 2000 عام. بكتب لك من أوضتي وعناية هناك متعلقة في حيطان التربة وفي ترابها، وملامحي لحظة ما اتلفت لقيت جثتي قاعدة بتبص في عيني بحدة. سبتني وجريت من الخضة، ولحد الآن الصورة في ذهني. يا مين ينجدني مني وينسيني، ده أنا ليل ونهار في إيديا الكاس. خليني أكمل صب بيز يمكن أعرف أتكلم وياك زي الناس. أختي عبير طبق الحسن في وش عيلتنا، والشباك الباصص على الجنة في بيتنا، اشتغلت ويا الموت وبقت بتغسل. شفت عمايل الدنيا ازاي بتخلي الوردة البيضة تكفن. رحت سألتها بقى تبقى ستارة حرير مرخية على الشباك بتفوحي نسايم فل، ويوم ما تقول يا شغل يلفوه بجتة الناس للقبر. قالت لي انفات على قلبك باب الحب، ادخل من غير ما تخبط من بوابة اللحد. وعقدت طرف الخيط في الإبرة وقعدت على طرف سريرها تطرز أحزانها على ظهر كفنها، وسكتت حبة وماتت بالقهر. وعبير عاشت تندخ حصو سنينها على لحم سنانها. لو حبيت تعرف ملامحها تخيل صرخة لابسة عباية أحزان سمرة ولفة مرار الأيام طرحة. الله يرحمها كانت حلفة تموت آخر واحدة، قالت هدفنكم واطمن وبقى في الباب البيت زي ما أبوكم قال لي وحصلكم. وأنا ليلة امبارح حالم بيها بتندب وتدبدب وتشد في تعصيبة راسها وتقول على بخت العضامة ملانة، دفنوني في تربة جديدة لوحدي في آخر ناحية وفي عز الموت ميتة من الوحدة. الحلم ده متفصص قدامي، بكتب لك وانا غرقان في مرار قلة نسياني. ليل ونهار بترحم على الحزن اللي بسببه اتكلت نبرة صوتي، الحب اللي خريف لياليه نشف عودي. بلمح في زوايا البيت ناس ماتت رايحين جايين حواليا، امواتي وابطال رواياتي، فبقيت بسرح وياهم اكتر ما بعيش. وعلى فكرة واحد منهم هو اللي كتب ويايا النص وملاني سطوره حرف بحرف، وحذرني ساعتها من الاستسلام والايام، وحلفني اموت بالشعر. وملالي بايده الكاس، وسكرنا وبكينا وحزنا حزن مهين على اللي الدنيا عاملاه في الناس. الله، قلبت علينا مواجع كل أمواتنا. الله يكرمك. جميلة جدا هو جميلة النص جدا. اصلا اسمه الاموات المنسية، هو كان نص طويل في ديوان مخطوطات لحفيدي، وكانت التجربة محاولة لنقل الحياة للحفيد اللي جاي. حاولت اذكر له امواته اللي هو غالبا مش هيظهروا له او اللي هو ما يعرفش عنهم حاجة. حاولت اذكر له الواقع المعاش اللي احنا عايشينه عامل ازاي. حاولت انقل اللي جايين بعدنا ب100 سنة الواقع بكل ما فيه. وكان في جنب خاص في الديوان لنقل جذور العيلة وامواتها المنسيين. الله يفتح عليك والله. خلينا ناخد فاصل ونرجع نكمل. مشاهدينا فاصل وهنرجع لحضراتكم. ورجعنا مشاهدينا ولسه مكملين حوارنا الممتع والشيق مع الشاعر محمد الشهاوي. ويعني على قد ما قلب علينا المواجع في الجزء الأول من الحلقة، مش هقول لك عايزين حاجة مبهجة، أنا مش عايزة حاجة مبهجة. صعب تلاقي عند شاعر حاجة مبهجة. صعب ألاقي عنده حاجة مبهجة. عندها شاعر عموما، الشاعر أناني، يعني الشاعر لو يفرح لوحده. لكن هو الشاعر بيلاقي نفسه في أحزانه؟ أكيد، لأن الشعر هو فن تسجيل هزائم. مش فن تسجيل هزائم. مش هتلاقي فيه شاعر لما يفرح يكتب قصيدة فرح، على العكس هتلاقيه هو لما يحزن يلجأ. لأن أنا مؤمن إن الشعر هو بديل للبكاء. لكن لما بيبقى فيه فرح هو هي حالة شجن يعني. هي حالة شجن. أو أحيانا بعض المبادئ اللي ممكن الواحد يبقى مؤمن بيها ويكتب عنها. لكن الشعر أغلبه وأصدقه وتجديه في الحزن.
لان هو انما سمي الشعر من الشعور يعني. طب لو سألتك ايه اكتر قصيدة بتعبر عنك؟ عندي نص اسمه دفتر عائلة الشهاوي. ده رسمي ده عائلة عني الشهاوي عائلة يعني. الشهاوي كتبته. ده اخر نص انا كاتبه. وده كتبته ردا برضو على موقف حصل لي، لكن انا مش من النوع اللي لو حد مثلا هاجم او كده مم. برد. انا بتعمد ارد الصمت، بشغلي. والشغل بعد كده. الصمت ده في الموقف بيجبر الشاعر بعد كده انه يكتب، مم. لان انا لو رديت في موقف ما خلاص هي الشحنه اللي جوايا تاخده ناقصه. كحافز استفزازي يعني. ده يمكن لو انا فيها ميزه في الكتابه انا بعمل كده. انا مم. بسكت ما بردش خالص، لكن ممكن بعدها بيومين ثلاثه ابقى رايح كاتب نص. مم. لان الشعر او القصيده كالانثى غيوره. مم. لو انا عبرت بجمله او بنثر او رديت هي تنسحب فعلا. حقيقي. مم. فالقصيده عاوزه الشاعر بكل ما فيه، بكل دروشته، بكل حياته، بكل احزانه. مم. ما تتكلمش مع حد وتخليك معاه. مم. ساعتها ان عايزة تعطيه كل وجدان كلك. الشاعر معاها يعني. الشعر تعطيه كلك فيعطيك بعضه. تديه كل وجدانك فيديك قصيدة. تديه كل أحزانك ومشاعرك وهمومك على مدار سنة، والناس اللي ضايقتك والناس اللي انت حبيتهم والناس اللي كرهتهم فيجود عليك بمقطع. طب ليه قلت ان القصيدة دي بتعبر عنك؟ آه حكيت فيها حكيت وقائع فيها وحاجات يعني ملهاش شك. وقائع. لا مش وقائع، لكن ما ردتش بشكل مباشر، لكن قلت انا مين، بندرج من فين زي ما قلت لحضرتك، وجاي عن مين. طب سمعنا. يعني كان هقول لحضرتك منها بعض مم. المقاطع كده متصلة عشان ما اطولش. لا احنا عايزينك بتقول تطول عادي على فكرة. اسم الشهاوي متفرع من ظهر ابويا المحني يوسف، اللي امه كانت ندراه حبايه في سبحه لله. قالت يا مخدر رحم العذراء بلا اسباب، ارزقني بواد وانا خليه على بيتك بواب. وهو جه وبقى له ظل شراع وكتف يساع اوجاع العيله وحيطان الجيره. قلبه دايما مفروش على بابه حصيره، ورزقه بحاله قعدات وحكاوي وسيره. ينحدر ذاك اللي ملوش أملاك غير باب النبي وعباية الستر، من جدي علي الأول الحكواتي الحمى الأدباتي، اللي يبك في وشه الدم لو شاف شيخ الغفر الترباس بيزوم على الناس. كان راجل صلد ملامحه مضيعة هبة الصخر، عينيه برسيم وإيديه شفت الندى على ورق الورد، لكن لو يتزرزر يعصر جذع النخل. عاش ايد شايلة السقف وايد بتزق الباب للخلق، ومات زي المية ما تعدي من الحلق. مات من غير ما يعرف حد. وقالوا لي عليها اما سألت جدك علي الأول، كان حزن ماشي طول بعرض. كان من قبل الشعر ما يتسمى الشعر بينشد في موالد الذكر يغني ليا في جناب محبوبي حبة ظل، ليا في هواه الغنى عن كل شيء أو خل. عايشت كل ابن آدم ولا نبن غير الفكر، أيال سوء البشر والريق في جوفهم مر. أنا قلت أجيلك يا نبي واخد في جيرتك مناب، فتحت لي الباب ولا سبتنيش في الطل. وندهت لي يا علي ليك في النبوة قرات وسقية صبر. أنا قلت يابا المصطفى زدني، مين اللي يشبع في حماك من الفضل. وقد عاش المدعو علي الأول وراح وجاء، رغم العرق الحر في قرطه وحمى بالبركان، مفطوم على كلمة رحمن. وفي يوم موته كتبت رسل الموت على باب بيته هذا العبد الطيب لم نتوفاه، لكن رفع جسم وروح ليجلس ويباشر مواويله وغناه في ظلال مولاه. وقد أوصى المذكور أعلاه أن يرث حفيده حزن ونبرة صوته، أن يحني جذعه أمام الأشعار، أن تجري عليه الأقدار ويطابق كل صفات جده، لا تدمع عينه إنما ينحل في البقع عظمه، ويبقى الشعر خلاصه ذنبه، ويبعث دونا عن كل الخلق لوحده. وتضرع سيدي للمولى إن الجدر يمدد في الذرية بحالها بالصمت والنسيان والوحدة. وقد أنذر جميع أبناء الأسرة ممنوع الموت إلا الأسباب هامة، زي إنك تقعد وسط الناس أكتر من ساعتين، أو تسرح حبة من غير دمعة أو أي حنين، زي إنك تعجز عن وصف الحال، أو لو هبت نسمة من الحب الأول سألت إيه الأحوال، ساعتها لابد وحتما تموت في الحال. يعني مش عارفة اقول ايه بصراحة. ما شاء الله. الله يكرمك.
انت عاصرت جدك ده ولا ما عاصرتوش؟ لا ما عصرتهوش، لكن هو يعني عصرته لحد ما بقى عندي 5 سنين، لكن طبعا الذاكرة ما كانتش اشتغلت. مش فاكره لكن قوي. حكولي عنه نفس مم. اللي انا قلته في القصيدة، ان هو كان حمقي من الجماعة اللي هم ابهاتنا وجدودنا سي السيد قوي، اه وحمقي اللي صوت وشه كحته احمر، يرعب يعني. يخش البيت كله يتقلب. اه. وكان يجمع الناس برضو، يقول الحكايات بتاع الربابة وهكذا يعني. مم. فاتمد انا وليا في عيلتنا، عيلة الشهاوي على يعني فكرة. جينيا لا الموضوع على فكرة بقى. عيلة الشقاوي في مصر هي عائلة واحدة مم. وبحثت فيها. آه، مش عائلات تشابه أسماء، عائلة واحدة وفيها عدد ضخم من الشعراء والرسامين والكتاب. يمكن مم. أشهرنا حاليا الشاعر الكبير أيضا محمد الشاوي، شيخ شعراء العرب، مم. ومن قرية عين النحاة في كفر الشيخ. الشاعر الكبير أحمد الشاوي شاعر الفصحى الكبير، وهو من علامات مصر في الشعر حاليا، وقدمت فيه دراسات كبيرة جدا. العائلة أنا أسرتنا إحنا فيها 2 شعراء و3 4 رسامين. اه، مش فهي المثل العائلة المصري بيقولك العرق دساس؟ فهي فعلا العيلة، عائلة الشاوي ممتد فيها فكرة الحكواتي والربابات والرباب وبتاع الربابة والحاجات دي موجودة جدا في العيلة عندنا. حلو جدا. طيب قول لي، يعني اكتر حاجة خلتك تكمل في الشعر، وايه اللي كان بيقولك في النص ما ينفعش تكمل؟ أكتر حاجة خلتني أكمل هو إن أنا اللي قلته في الأول، أنا مش كتير الكلام في الواقع. يعني انت أنا بتلاقي متنفس في الشعر؟ متنفسي الأول والأخير بيبقى في الشعر. مم. حتى من بعض الأصدقاء أنا ممكن أسمع أكتر، لكن بميل أكتر ده صدقا للكتابة، وبميل أكتر للوحدة والعزلة، بحب أكتب جدا. فاللي خلاني أكمل لأن لو توقفت فترة فعلا مش هعرف أندمج قوي في الحياة. مم. ده اللي مخليني أكمل أساسا في الحياة هو الشعر. ده بالنسبة لي مش من مم. اللي مخليني أكمل في الشعر، لا الشعر حرفيا بالنسبة لي جزء لا يتجزأ من حياتي كلها. هل ده بيأثر في سلوكك؟ بمعنى. يعني احترافك للشعر وللكتابة مم. الشعرية والأدبية مم. أثر في سلوكك كمحمد؟ أثر. غير فيك؟ هو خلاني يعني أكثر هدوءا في أغلب الأحيان، وانت مش ودايما. محتاج تبقى أهدى أصلا. والله. أكيد انت كنت ودايما هادي. ودايما بيخليني يعني في الحياة بشرب أكتر. مم. يعني أي موقف أنا ببقى قاعد زي الموقف اللي احنا فيه بتأمله أكتر وأبص عليه من فوق أكتر، مم. وبفكر فيما بعد لو احتجته هكتبه ازاي. وده مش ادعاء والله، بس هو يعني لا يجوز الحديث عن النفس، لكن اشعر ان الشعر متملك قوي من حياتي، وده مأثر جدا بقى على الحياة نفسها، مم. على الحياة مع الأصدقاء، على الاجتماعيات. واخد من وقتك واخد يعني؟ وقت رهيب. مم. يمكن أنا ربنا تبارك وتعالى بسيط لي رزق شوية، فلما بحب أتفرغ للكتابة أتفرغ بالشهر مم. وبالشهرين وبقعد. مم. بس مؤثر على الاجتماعيات، على الأسرة، على البيت. بتنعزل؟ كتير مم. كتير. ده كطبع فيك، ولا هو الكتابة طبع الشعرية طبع بتتطلب لا منك لا كده؟ الكتابة الشعرية على العكس، الانغماس أكثر في الواقع، هو التفرغ أكثر إلى الشعر. اه. فكل ما بتندمجي في وسط الناس وبيبقى في مشاكل حواليك، بيبقى في قضايا وبتخشي في حوارات، كل ما ده بيساعدك أكتر إن أنت تهضمي ده وتخرجيه في قصايد. مم. لكن جات معايا الحالة بالعكس، أنا كل ممكن أراقب من بعيد وأقعد أكتب، لكن مم. ما ملش قوي إن أنا أدخل قوي في الحياة مع حد. يعني ممكن تبقى قاعد وتشوف قدامك شخصيات وكاركترات تراقبها، أشربها، اشرب تشوف الحاله تفاصيلها واشوف ايه؟ التفاصيل غصب عني، ما اه. بتبقاش بايديكي. وبعد كده بتلاقي في احيان وانت بتكتبي في حاجات انت شفتها من بيتولد سنه، عندك شخصيات. تتولد الشخصيات مم. وتخش في القصيده، تتولد شخصيه ما ان استفزتك سواء بشكل ايجابي او بشكل سلبي، وتخلقيها في قلب العمل. مين من شعراء العامية كنت بتحس ان شخصياته لحم ودم؟ شخصيه اعتقد الابنودي برضو. انت الابنودي. بتحب انا الابنودي؟ بحب الابنودي، بس رغم ان انا ميلي اكتر في السماع اه. لدرويش، شارع الفصحى، مم. محمود درويش. مم. يعني انا لا يكاد يوم يعدي من غير ما اسمع محمود درويش امل دنقل. مم. لكن وفؤاد حداد في رثاء ايام العجب والموت، في رثاء صديق وجودة سعيد الديب، قصيدة كلها لحم ودم. مم. قصيدة لو مش طويلة كنت قلتها لحضرتك، لكن كان في بيت بيقول له طعم شعرك زي طعم العيش.
والندى اللي يلطف الإحساس. كان بيصفه بوصف انت بتقفي هو جاب الوصف ده ازاي. مم. ففؤاد حداد في القصيدة دي تحديدا مش وجعني قتلني. في قصيدة أيام العجب وقفت عندها كتير. وقفت عندها كتير جدا. وقفت عند بيت فيها كان بيقول: يا سلام على الشاعر اللي اتوهب كنز أرهف من ميزان الذهب. الله. البيت خلاني وانا بكتب القصايد اعيد حذف، ما انا بكتب على ميزان ذهب. فهو اضاف لي الفكره ميزان دي، مش اي حساس حاجه جدا. هتيجي هتقوم رايح كاتبها بقى. صح. لا زال حتى الان البيت ده شكل جوايا ناقد داخلي، انا مش اي حاجه هتيجي هكتبها. فبدات اوزن، اشيل الكلمه دي، احط الكلمه دي، كل ما اكتب بيتين ثلاثه افتكر الجمله دي، صدقيني والله. طب هل الشاعر بيحتاج يكون عنده مخزون لغوي؟ ده لازم. مش مخزون لغوي، مم. مخزون حياتي. مم. اللغه في العاميه هي موجوده اصلا، موجودة، وموجوده بس ازاي اكتر. تنتقيها؟ موجودة أكتر. ماشي، لو حد بيسمعني حتى من شعراء الشباب عاوز يجيب العامية زي ما بنقول كده من جدرها من منبعها على لسان العجائز، الستات الكبيرة، ستك، جدك، عمتك، الناس الكبيرة في السن، هتلاقي العامية زي ما بنقول كده على أبوها، على أصلها. صحيح. من غير ما تتشوه ببعض المفردات الجديدة اللي دخلت عليه. العامية اللي انت لو استخدمتها هتوصل لناس. وعلى فكرة الأبنودي لم يصل، وهو نفسه قال كده، إلا لأنه كان عنده مخزون كبير. عمته يمنة هي اللي ادته الأمثال دي، هي اللي ادته التراث الشعبي، هي اللي ادته الأغاني اللي كانت بتغنيها له، وهو يعيد هذا الأمر بشكل أو بآخر، يعيد نسيجه. الأبنودي خرج لأنه جاب الجدر من التراث. صحيح. واحنا في هذا الجيل أو في هذه المدرسة لابد من الاتكاء على التراث ده، الاتكاء على اللي هو اتكأ عليه، اتكاء مش على الأبنودي، اتكاء كما هو اتكأ على العجائز، نتكئ احنا كمان على العجائز وعلى السير. من هنا هتبدأي تاخدي اللغة بقى بتاع العامية. طيب المخزون هيجي منين؟ من الحياة. لنا شاعر صديق رائع اسمه حاتم الأطير، اللي هو قال جملة: التفرغ، الانغماس الأكثر في الحياة هو التفرغ أكثر إلى الشعر. كل ما انت هتنغمسي اكتر في الحياة هتلم منها كتير. واللغة انت زي اللي ماشي بيجمع زهور طول ما هو ماشي على طول. ومش زهور بس، بالعكس الشعر من جماله ان هو بيخرج من القبح الجمال. تلاقي الشعر بيتكلم عن الدم، عن القتل، عن الحرب، عن الجرائم، عن ويخرج منها قصيدة جميلة تقول الله. ده من جمال الشعر. اجمل ما في الشعر ان هو يستخرج من قلب القبح جمال، يستخرج من قلب المتلقي كلمة الله. الصراعات الوجودية ما بين الإنسان وبين نفسه. لو الإنسان لوحده على الكوكب والكوكب كله ملكه، هل هيعيش مسالم؟ لا أظن، هيتصارع مع نفسه. صحيح. هي دي طبيعة البشر. طيب لو حبينا نختم بإيه؟ أنت هتختار لنا؟ بالوقت. في قصيدة اسمها الوقت. من ساعة ما بدأت أكتب لك في شيء نفسي أقوله، بس أنا خايف لحسن يفلت دمعي وملحقش أطوله. وجدك متربي على إن الراجل ممنوع يبكي ويشرع قدام الناس همه، لازم يمشي للموت صالب طوله. لكن وبرغم العمر الداكن والجسم المبري المتاكل، مضطر أفضفض لك قلقي. ويا رب يا رب تبوشني دموعي واتفرفت وانهار. أنا لولا العيبة كنت آخد عمري ده كله عياط عرضه وطوله، وإن شاء الله تقول العيلة بحالها عليا كان راجل خايب واخد قلبه دليله. شوف، اوعاك من الوقت، هو الخطاف اللي في ايد الموت. ما بتعرفش ازاي بيبعتر عمرك وازاي بيغير شكل ملامحك. انا كنت لسه بقول بكرة هشب وطول، بقيت اقول لي ياه كده هو السنين تتكرر، كده هو العيال تكبر. انا كنت لسه بدبدب وبقول وانا مالي لفوا بسرعة البقرة، خلونا اشوف بكرة. غمضت عداني مرة ورا التانية واتكلفت العمر اللي كان قدامي. اتسف جسمي في منتهى احلامي وذنبت قلبي في الامل ببلاش. لفيت ألم الباقي من أيامي، بص الزمن عدى وخان في ثواني ما استناش. هتقول في نفسك يا أرد أقول لك تفاريح كده الدنيا، تلف وشك يا دوب تلقى السنين ثانية. الوقت الخيل اللي ملوش سرج، لو رمحت خطوته منك هتنك واقف تتفرج على نفسك وانت بتبعد عنك حبة في حبة، وتشاور ليك وتلوح. والوقت مروح ما بيعرفش الرايح من الجاي. الوقت ساي
شوف ازاي شوف ازاي بيمطوح في الناس، شوف ازاي بعد ما اتحنجل في عيونهم واتمخطر خلاهم لفتوا كعبهم من باب الدنيا وقام ماسح اساميهم من وش الدفتر. وانا عشت وشفته بيدوب في وشوش وفي ناس، لكن ما فهمتش هذا الدرس غير لما مرايتي قالت لي يا بليد اديك شفت ومشيت ونسيت بتطوح ايامك على مد ايديك. والعقرب مش بيلف مع الساعة، العقرب كان بيحوم حواليك. وقت ما رفعت العمدان ويا دوبك قمت اتهديت وكأنك يا ابو زيد ما غزيت على التربة وخد باب الدنيا في ايديك. العداد هنا ما بيفهمش الاوجاع ولا رفاهية الحزن، ولا في مساحة اقول لك يا فتغمغم وتئن. انا بعد ما اتسويت وبدأت افهم واوعى لقيتنا بننزل حبة في حبة وتاري حياتنا ساعة رمل. وفضيت كفة ايدي من مية روحي، روحي يا طيور لأحبابي وصيهم على الخوف من طول حبل الأحلام روحي. علقت سنيني على الشباك مستنظرني وطلعت يا دوب مستنظر طلعت روحي. ياه. طب اقول لك ايه، والله ما لاقيه كلام اقوله ربنا لك، يحمينا حضرتك. بس انا اللي بستمتع سعيد جدا والله العظيم والله. ومستمتع باللقاء يعني. وسعيدة بتجربتك الإنسانية ربنا وتجربتك حضرتك. ده الشعرية شرف كبير والله العظيم. والمشوار اللي انت مشيته وهدوءك في الخطوات اللي انت بتوصل لها، وإحساسك وفعلك اللي بيقول ان انت عايز تعمل تجربة حقيقية لإنسان حقيقي، مش مجرد حد عايز يتشهر وخلاص. أنا بشكرك الله جدا، يكرم حضرتك، دي الشهادة والله يعني هحملها على رأسي والله بجد نورتني مش كلام وشرفتني، فعلا. وشكرا لحضرتك جدا ومزيد على من اللقاء. التفوق يا رب الله إن شاء يكرمك. الله. شكرا شكرا لذوق ليك. حضرتك. شكرا. كان معانا الشاعر المؤثر الجميل الأستاذ محمد الشهاوي، وهنشوفكم إن شاء الله الحلقات اللي جاية مع ضيف آخر ونجم آخر. شكرا لكم.